السلام عليكم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله
الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज के खुतबे के लिए भी मैं पेशगोई मुस्लिम मौत के हवाले से कोई मौजू सोच रहा था। كنت أفكر لألقي अमूमी तौर पर خطبة اليوم حول نبوءة المسيح الموعود عليه السلام عن سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه، فخطر ببالي بأننا نبين عادة النبوءة ونوضحها ونذكر بالإجمال بعض الأعمال التي قام بها سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه. فلا بد أن أتكلم اليوم بشيء من التفصيل عن سعة علمه، والحق أن العلم والذكاء والفراسة التي وهب الله تعالى للمصلح الموعود رضي الله عنه لها عدة جوانب. إن كتاباته وخطاباته قبل توليه الخلافة أيضا زاخرة بالعلوم والمعارف، وإن كتبه ومقالاته وخطبه منشورة في عدة مجلدات بعنوان سلسلة أنوار العلوم، وقد نشر حتى الآن 23 مجلدا منها، وكل مجلد يحتوي على أكثر من 600 صفحة. وهذه السلسلة لا تزال جارية، وستطبع مجلدات أخرى أيضا بفضل الله تعالى. كذلك خطبه للجمعة أيضا كثيرة العدد، وقد نشر إلى الآن في 24 مجلد، منها إلى عام 42-43، وكل مجلد منها أيضا يقع في أكثر من 600 صفحة، وستنشر مجلدات أخرى بإذن الله تعالى. إن مؤسسة فضل عمر فاونديشن التي أنشئت لجمع خطبه وخطاباته تدبر ترجمتها في مختلف اللغات، وستتوفر تراجم بعض الكتب باللغة الإنجليزية سريعا بإذن الله، وبعضها مترجمة سلفا، ومنها ستترجم إلى لغات أخرى، وقد ترجم بعضها بالعربية، ومنها منشورة سلفا. أظن أنه قد عمل في هذا المجال باللغة العربية أكثر من أي لغة أخرى ما عدا الأردية، ويترجمها طلاب جامعاتنا في مختلف البلاد، إذ يكلفون بترجمة كتب الجماعة كرسالة يقدمونها لاجتياز امتحان شاهد عند التخرج من الجامعة. فهذا كنز عظيم أعطاه المصلح الموعود رضي الله عنه للجماعة في عهد خلافته الممتد إلى 52 عاما، ولكن هذه الكتب تطبع بالآلاف فقط، والذين يشترونها لا يتوقع أنهم يقرؤونها مفصلا. أما الآن
فهناك مبايعون جدد وأجيال جديدة من الذين لا يستطيعون أن يقرأوا الأردية لأنها ليست لغتهم ولا تتوفر لهم هذه الكتب في لغاتهم إلا قليلا جدا. وإن أكبر عدد من الجيل الحديث ليسوا ملمين بأسلوب كتاباته وخطاباته بالأردية رضي الله عنه، فلا يدرون مدى علمه ومعرفته، بل الذين أعمارهم تتراوح في حدود عمري أو يكبرونني سنوات قليلة أيضا لا يستوعبون أسلوب خطابه وخطاباته. فإذا قرأنا هذه الكنوز عندها فقط نستطيع أن نقدر سعته رضي الله عنه العلمية وحقيقة كونه مليئا بالعلوم الظاهرية والباطنية كما جاء في النبوءة عنه، ونستطيع أن نزداد علما ومعرفة. معلوم أن البرامج السمعية والبصرية المتطورة لم تكن متوفرة في ذلك الزمن، لذا فقد سجلت بعض خطاباته فقط على أجهزة بسيطة في السنوات الأخيرة في عهد خلافته. والصوت في تلك التسجيلات أيضا لم يعد جيدا بسبب مرور فترة طويلة عليها، ولا يحمل في طياته العظمة والشوكة المعهودة في أسلوبه الخلاب للخطاب. على أي حال، نشكر الله تعالى على أن الجزء الأكبر من كتاباته وخطبه وخطاباته لا يزال محفوظا. قلت الجزء الأكبر لأن المختزلين كانوا يكتبونها في تلك الأيام أثناء الخطاب، لذا يبدو في بعض الأماكن أنهم لم يتمكنوا أحيانا من كتابة العبارة بكاملها في أثناء خطاباته أو خطبه، ونشعر بأن بعض الجمل لم تكتب بصورة صحيحة وكاملة، وفي بعض الأماكن نجد شيئا من النقص في الكلام، ففكرت أن أقرأ عليكم بعض المقتبسات من كلامه رضي الله عنه بدلا من البيان عن النبوءة المتعلقة به. الخطبة التي اقتبست منها بعض المقتطفات للقراءة على مسامعكم تشمل مضمون أساليب الدعاء واليقين بالله، وبأنه تعالى هو القادر على كل شيء يفعل ما يريد. والسبب في اختياري هذا الموضوع هو أنه إذا أردنا أن نرى في حياتنا نتائج خارقة للعادة فلا بد أن ندرك هذا الموضوع جيدا ونعمل به. لقد ألقى حضرته رضي الله عنه هذه الخطبة في 10 من شهر إبريل عام 1942. قال فيها ما مفاده: لقد سبق أن وجهت أنظار الإخوة إلى المثابرة في الدعاء، ولكن يتبين لي من الرسائل التي أتلقاها بأن جزءا من الجماعة يدعون باستمرار نظرا إلى الفتن المعاصرة، ولكن دعاء جزء من الجماعة فقط لا يكفي. أود أن أقول هنا بأن الحالة نفسها ملحوظة في هذه الأيام أيضا، إذ لا أرى انتباها ملحوظا إلى الدعاء وإحداث التغيير الطيب في الحالة كما يجب. على أي حال، يتابع سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه ويقول: فهناك حاجة لنحدث تغييرا في أذهان الجميع بمن فيهم الرجال والنساء والصغار إلى الدعاء ونوجههم إليه، والسبيل الأمثل لإحداث هذا التغير هو أن ينشأ اليقين والإيمان بالدعاء أولا،
कभी ऐसे शख्स की दुआ والذي يدعو بغير أن सिर्फ नमूने के يكون لديه يقين بالدعاء لا يجاب دعاؤه عند الله، وإذا أجيب أحيانا कानून سيكون ذلك على سبيل المثال فقط ولخلق اليقين في قلبه. यकीन होता है أما कि खुदा मेरी كقانون فيجاب دعاء الذي يوقن في قرارة قلبه أن الله تعالى يجيب أدعيته. فيقول الله تعالى في القرآن الكريم: أمن يجيب المضطر إذا دعاه. अल्लाह ही सुनता है। और मुस्तर के मानी अरबी जुबान ثم में يقول تعالى بأنه هو الذي يجيبه. धक्के देकर किसी तरफ ले जाएं, من معاني المضطر रास्ता बंद पाकर المنقاد والمدفوع إلى مكان معين، यानी वो والذي يذهب إلى جهة معينة بعد أن يجد तो उसे आग नजर आती है, अपने बाएं كل देखता طريق है तो उसे आग नजर आती है, مغلقا في وجهه. يقال له المضطر الذي يرى النار في كل حدب وصوب، अपने ऊपर देखता है तो उसे आग नजर أي يتوجه إلى يمينه فيرى نارا ويتوجه إلى شماله فيرى نارا أيضا، فينظر أمامه ووراءه ويرى نارا، وينظر فوقه فيرى نارا، وينظر تحته فيرى نارا، मगर सिर्फ ولا تبقى أمامه إلا جهة واحدة नजर आती أي جهة الله. है। इससे तुम समझ أما सकते ما हो عدا هذا कि मुस्तर के मजमून هذه الجهة فيرى النار في كل مكان، मुस्तर के सिर्फ ولا يرى الأمن कि उसके दिल में إلا في جهة واحدة فحسب. घबराहट में ومن هنا يمكنكم أن تفهموا أن موضوع المضطر لا بد أن يتضمن يقينا كاملا من قبل الداعي. فليس المضطر من يكون हासिल होगा या नहीं, قلقا ومضطربا فقط، घबराहट में ذلك لأن القلق يدفع الإنسان أحيانا للاندفاع إلى جهة بدون أن يعلم يقينا أنه سيجد هناك आपका أمانا أم لا، इस्तरार पर بل قد يدفع القلق بعض الناس للجري إلى مكان الخطر نفسه فلا ينجو منه. जब चारों तरफ فاضطراب القلب وقلقه ليس دليلا على الاضطرار، وإنما الاضطرار أن ييأس المرء من كل مأمن ना सिर्फ ये ومن كل कि चारों तरफ आग नजर معين बल्कि ये इलामत भी है في كل طرف नजर आता हो और इंसान कह सकता हो إلا طرفا واحدا. وكأن الاضطرار ليس أن يرى المرء النار في كل جهة فحسب، जिसके करते वक्त بل أن يرى أيضا في جهة ما سبيلا للخلاص منها، उसे यकीन موقنا بأنه مكان محفوظ من النار. فلو دعا في مثل هذه الحالة لقي القبول في حضرة الله تعالى، لأن العبد يقوم بمثل هذا الدعاء ماثلا أمام الله تعالى موقنا بأنه لا ملاذ له الآن إلا الله تعالى. وقد بين رسول صلى الله عليه وسلم حالة तेरे अजाब الاضطرار هذه نفسها في دعائه: اللهم لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، أي يا رب لا ملاذ من العذاب أو الابتلاءات التي تأتي من عندك إلا أن آتي إليك يائسا من كل واحد ومغمضا عيني من كل खुदा ने طرف कहा وجانب. मन युजीबुल هذه هي الحالة इज़ा दआ, التي تدعى الاضطرار، والمراد من قوله تعالى: أمن يجيب المضطر إذا دعاه، भी कौन सुनता है, तो मुस्तर के माने यही हुए कि ऐसे शख्स की दुआ أن जो अल्लाह ताला के सिवा أن الذي को मलजा व يدعوه मावा تعالى और अल्लाह موقنا ताला के सिवा किसी को अपना أن لا ملجأ له ولا مأوى إلا عند الله تعالى، कि अमन युजीबुल मुस्तर्रा فهو المضطر ودعاؤه مجاب حتما. कैफियत इस्तरार ولقد أشير إلى حالة الاضطرار هذه في قوله تعالى: मुस्तर के लफ्ज पर أمن يجيب المضطر إذا دعاه. शायद की वजाहत करने के बाद फिर आपने जो आपका اسلوب था بعد إلقاء الضوء على كلمة المضطر وشرحها ذكر حضرته وفق دأبه في الخطاب की हर तकरीर वाकई حالات مختلفة للمضطر، وقدم أمثلة وأحداثا इस्तरार दुनिया में कई किस्म توضيحا لها. تكثر مثل هذه الأحداث والأمثلة في جميع خطاباته. तमाम किस्म के ثم يقول:
هناك أنواع كثيرة للاضطرار في العالم، لذلك استخدمت هنا كلمة المضطر التي تجمع جميع أنواع المضطر. والحق أنه برغم أن الله تعالى هو وحده علاج كل مضطر، إلا أن بعض عباده أيضا يقدرون على إزالة اضطرار المضطرين بما أعطاهم الله من نعم. فمثلا هناك شخص فقير يبلى ثوبه وليس عنده ما يشتري به ثوبا جديدا، فيراه أحد الأثرياء وقد يكون هندوسيا أو سيخيا أو مجوسيا أو ملحدا، فيقول له: تعال أشتري لك ثوبا جديدا. لا شك أننا نؤمن بأن الله تعالى هو الذي ألقى في روع الثري أن يشتري للفقير ثوبا جديدا، ولكن الذي لا يكون إيمانه كاملا فيقول: إن فلانا ساعدني في اضطراري، بدلا من أن يقول إن الله تعالى أعانني. ولكن هذا الشخص الفقير لو أصيب بمرض شديد حتى لم يقدر على الأكل والشرب وتسوء صحته لدرجة لا يستطيع أن يهضم الماء أيضا ولا يقدر على الحركة من شدة الضعف، فلن يساعده الثري في هذه الحالة، بل سيساعده طبيب حاذق يترحم عليه برؤية حاله، فيقول: ليس عندك مال للعلاج، تعال إلي فسأتولى علاجك ودواءك أيضا مجانا. ففي حالته الاضطرارية هذه لم يستطع الثري مساعدته، بل ساعده الطبيب. وأحيانا يؤخذ المرء في قضية مزورة يرفعها ضده بعض أعدائه الأقوياء الحاقدين عليه، فيجره إلى المحكمة دون ما جريرة، ولكنه لا يملك مالا لدفع أجرة المحامي، كما لا يقدر الدفاع عن نفسه بنفسه، فيقع في ورطة من أمره، فيتقدم محام رحيم ويقول له: أنا أتولى الدفاع عنك مجانا. فلم يغني عنه هذه المرة إلا محام. ثم ضرب مثال الفلاح على الشاكلة نفسها، ثم قال: فثبت أنه يمكن أن تأتي على الإنسان حالات اضطرار مختلفة فيساعده فيه أشخاص دون أشخاص، ولكن الله تعالى يقول هنا: أمن يجيب المضطر، أي أنا الوحيد الذي يسد حاجة كل مضطر، سواء كان جائعا أو عاريا أو ظامئا أو مريضا أو حامل ثقل. فالله تعالى يقدر على سد كل حاجة لكل إنسان وعلى مساعدة كل مضطر في أي ظرف كان. ثم قال حضرته، وأتجاوز عن بعض الأمور هنا، إن الله تعالى يقدر على سد كل حاجات المضطرين. يمر المرء بآلاف من حالات الاضطرار، فأنى لبشر أن يساعده في كل حالة من الحالات، بل لن يغني عنه عندها أحد الملوك أيضا. فمثلا لو مرض إنسان مرضا شديدا فلن يغني عنه قرب الملك ولا خزائنه ولا جنوده، إنما يغني عنه الله وحده الذي هو قادر على أن يكشف عنه كل نوع من السوء والمرض. أو لو كان المرء يسافر منفردا في برية فيهاجمه ذئب أو أسد مثلا، فلن يغني عنه الملك مهما كان مقربا إليه، ولو كان ابنا له، فلن يغني عنه إلا الله سبحانه وتعالى وحده في مثل هذه الحالة. فثبت أن المرء لن يعد مضطرا ما لم يكن موقنا بأن الله تعالى وحده قادر على أن يغني عنه عند كل اضطرار. يقول مثالا على ذلك إن كثيرا من الشعوب الهندية الجبانة تخضع للإنجليز، ولم يستطع
الإنجليز أن يجعلوها شجاعة، وإنما قالوا بأنه ينبغي أن لا يجند أفرادها في الجيش. فبدلا من أن يتسبب الإنجليز في تقدمها أبقوها متردية في هوة الجبن كما كانوا سلفا. لكن انظروا إلى الله تعالى الذي إذا أنشأ كبار الجبناء علاقاتهم به تعالى أصبحوا شجعانا بواسل، وانخرط الشعوب التي كانت تسودها الفوضى في نظام. فالشعوب التي يهبها الله تعالى التقدم والازدهار يحدث فيها انقلابا بحيث تتبدل قلوبهم نهائيا، ويزول ضعفهم وجبنهم، وتنشأ فيهم قوة وطاقة تحير العالم. فانظروا إلى المسلمين مثلا، فالعرب لم يكونوا يحبون العيش خاضعين لملك ونظام معين، بل كان زعماء القبائل ينجزون الأعمال باستشارة الأفراد، وكل قبيلة كانت حرة، إلا أنه لم تكن لها مثل مكانة أصغر ولاية اليوم. فإحدى القبائل كانت تضم 1000 شخص، وأخرى 2000 شخص، وثالثة 3000 شخص. وكان عدد سكان مكة أيضا يقدر ب10,000 نسمة إلى 15,000 فقط، موزعين على قبائل عدة، ولم يكن ينظمهم أي نظام، ولم تكن لديهم أي خزينة ولا شرطة ولا جيش رسمي منظم يجند له. باختصار، كان العرب قوما يسوده الفساد والفوضى، إذ لم يوجد فيهم أي طريقة أو نظام صحيح. ففي هذه الأوضاع بعث الله الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم، وآمن به عدد قليل جدا. فالباحثون يقدرون على العدد الإجمالي للمؤمنين به صلى الله عليه وسلم في حياته المكية ب100 إنسان فقط. باختصار، قد آمن بالنبي صلى الله عليه وسلم هذا العدد الضئيل جدا. كان سكان مكة يعدون أولا حقيرين جدا في العالم، ولم تكن لديهم أي قوة وطاقة. وصحيح أنهم كانوا مقاتلين وكانوا يحفظون القبيلة، إلا أنه لم تكن لديهم أي قوة في العالم. فانضم إلى الإسلام أولئك الذين كانوا يعدون ضعفاء. وكان المعروف عن أهل مكة سلفا أنهم ضعفاء، ومع ذلك خلق الله تعالى في قلوبهم شجاعة وجعلهم يقدمون مشهد الانتظام في نظام رائع. فسكان مكة نفسها أو العرب لم يكونوا يتحملون الانقياد لأحد، بل كانوا يعدون الطاعة التي تعد شعارا للشعوب المتحضرة ذلة متناهية. فقد ورد في الكتب الأدبية العربية أن ملكا عربيا اسمه عمرو ابن هند كان يحكم منطقة الجزيرة العربية ناحية العراق والشام، وقد بلغ أوج العز بالنسبة للعرب، حتى خيل إليه أن كل العرب يطيعونه. فقال لحاشيته ذات يوم أثناء الكلام: أتعلمون أحدا من العرب يأبى الطاعة لي؟ فقالوا له: نعم، هناك شخص واحد اسمه عمرو بن كلثوم، وهو سيد قبيلته، نرى أنه لن ينقاد لك. قال: حسنا، سأدعوه للتأكد من ذلك. فأرسل الملك إلى عمرو بن كلثوم رسالة طلب منه الزيارة لأنه مشتاق لرؤيته، وأن يحضر معه أمه وبعض الأقارب من قبيلته. فجاء الشاعر مع بعض أفراد قبيلته وأمه، وكان الملك عندها مقيما في رواقة خارج المدينة. فحضر عمرو بن كلثوم مع أصحابه وضرب خيامه قريبا من خيام الملك بحسب العادة السائدة. وكان الملك قد طلب من أمه أن تستخدم أم عمرو في قضاء أمر إلى مائدة الطعام لاختبار إبائها وحميتها. ورغم أنه كان ملكا، إلا أن
أمه أخذت का मुझे नहीं हो सकता था। تخدم ابنها والضيوف على مائدة الطعام على عادة العرب، وهذا يعني أن أم الملك التي كانت تخدم عمرو بن كلثوم وأمه وأقاربه، ولو ساعدتها أم عمرو في حاجة ما على المائدة لم يكن في ذلك ما ينال من عزتها وكرامتها، لأن أم الملك أيضا كانت تعمل في الوقت نفسه. فلما كانت أم الملك نفسها تعمل فلن تكن مساعدة أم الشاعر لها في أمر ما تشكل لها أي إساءة. ولكن ما حدث هو أنه فيما كان الجميع يتناولون الطعام كان هناك صحن، فقالت أم الملك لأم الشاعر: يا سيدتي ناوليني ذلك الصحن، ولم تتجاسر على أن تطلب منها أي مساعدة أكثر من هذا. فقد وردت في الروايات أنه في اللحظة التي طلبت أم الملك المساعدة من أم الشاعر أخذت الأخيرة تصرخ وتستغيثه قائلة: يا ويل أم عمرو بن كلثوم. وكان عمرو حين ذاك يتناول الطعام مع الملك، وكان قد ترك سيفه في خيمته تكريما للملك، إلا أنه حيثما سمع صراخ أمه لم يسألها عن سبب الصراخ ولا عن الإساءة التي واجهتها، بل قام فزعا ونظر إلى الخيمة فوجد سيف الملك معلقا هناك، فخطفه من غمدته وقتل به الملك، ثم خرج من الخيمة وأمر قبيلته بالسلب والنهب. فالعرب لم يكونوا يرضون بالرضوخ والخضوع لأحد، لكننا نرى كيف بدل الله تعالى قلوب أولئك العرب أنفسهم في زمن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فذات يوم كان حضرة عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وهو عاقل ومتعلم ونبيل قومه يمر من الزقاق، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يلقي الوعظ في المسجد، وكان حضرته ذاهبا إلى المسجد للاستماع إلى الوعظ نفسه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم في أثناء الوعظ للحضور أن يجلسوا. فلما كان عبد الله بن مسعود رضي الله عنه في الطريق جلس فورا تناهي الصوت إلى سمعه، وبدأ يتقدم جالسا إلى المسجد. وحين سأله أحد المرة من قريب: يا عبد الله بن مسعود، ما هذا التصرف المضحك؟ لماذا تتحرك جالسا؟ لماذا لا تمشي؟ فقال: الحقيقة أني سمعت قول النبي صلى الله عليه وسلم أن اجلسوا، فحدثتني نفسي: من أدراك هل تصل إلى المسجد حيا أم لا؟ وحذار أن تكون ناهيتك عاصيا للنبي صلى الله عليه وسلم. لذا قد جلست هنا وبدأت أتحرك صوب المسجد جالسا. فالآن قارنوا هذا الحادث مع حادث عمرو بن كلثوم، إذ كان ذهب إلى دعوة الملك ولم تطلب أم الملك من أمه عملا كبيرا، بل طلبت منها مساعدة بسيطة جدا في العمل الذي كانت تنشغل فيه نفسها، لكنها لم تتحمل ذلك أيضا، فأخذت تصرخ وتستغيث بأنها قد أهينت فورا أن طلبت منها أم الملك المساعدة، بينما سمع شخص من الشعب نفس قول النبي صلى الله عليه وسلم في الطريق وجلس فورا وقام بتصرف يعد عادة سخيفة في العالم. فمن المؤكد أنكم ستعدونه مجنونا، إلى أن الصحابة كانوا قد جعلوا أنفسهم مجانين في طاعة النبي صلى الله عليه وسلم، لأنهم كانوا يؤمنون بأن طاعة الله تكمن في طاعة النبي صلى الله عليه وسلم. ثم يقول حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه: ثم إن أهل المدينة كانوا يعدون غير ملمين بفنون القتال والحرب، كما لا تعد بعض الشعوب في بلادنا أيضا مؤهلة للقتال. صحيح أن سكان المدينة كانوا أغنياء وكانوا مسارعين جيدين، لكنه كما تعد بعض الشعوب في بلادنا حقيرة بسبب أعمال خاصة،
كذلك أهل المدينة يعدون أذلاء بسبب انشغالهم في الزراعة، فالعرب لم يكونوا يحبون الزراعة، فهم كانوا يفتخرون بأنهم يملكون كذا من الأحصنة والإبل، وأنهم يقطعون الطرق ويهاجمون الناس، بينما كان أهل المدينة يعيشون في قرية ويشتغلون في الزراعة والحرث، فلم يكونوا يقطعون الطرق ولم يكن قادرين على تربية الإبل والخيول بكثرة، لأن تربية الخيول والإبل تكلف، لذا كانوا يعدون أدنى درجة في نظر العرب الآخرين، فالعرب كانوا يقولون عن أهل المدينة أنهم مزارعون، وأي يشك في أن الذين يصيبون الترف ويزرعون البساتين ويعملون في المزارع وينشغلون في جمع الأموال فهم لا يعرفون القتال، فعملهم الزراعة عبر الأجيال. ثم يقول حضرته رضي الله عنه: كان العرب يعدون أهل المدينة ضعفاء، وكانوا يقولون عنهم بازدراء بأنهم مزارعون، لكن انظروا إلى هؤلاء أنفسهم، ما أعظم التغير الذي ظهر فيهم بعد إنشاء العلاقة بالنبي صلى الله عليه وسلم، إذ أصبح المزارعون أنفسهم أفضل جنود العالم. ففي معركة بدر كان قد اجتمع كبار زعماء مكة، وكانوا يزعمون أنهم سيقضون على المسلمين قضاء باتا، ففي ذلك اليوم كان قد اصطف 1000 مقاتل محنك قد شهدت عشرات المعارك، والذين كان شغلهم الشاغل ليل نهار المشاركة في القتال وأعمال السيف بالعدو، مقابل المسلمين الذين كان عددهم 313 فقط. وقد ورد في بعض كتب التاريخ أن البعض من 313 لم يكونوا يملكون السيوف، بل كانوا يحملون العصي والهراوات. ففي هذه الحالة البئيسة حين انطلق النبي صلى الله عليه وسلم للمعركة، أصر ولدان من الأنصار أيضا على مرافقة الجيش، فأذن لهما النبي صلى الله عليه وسلم أخيرا بالخروج مع الجيش. يقول عبد الرحمن بن عوف أحد قادة المسلمين المحنكين: لم يكن من وسع أحد الاطلاع على الحماس في قلوبنا ذلك اليوم، إذ كنا نزعم أن الله قد أذن لنا بالقتال، فسننتقم اليوم من أهل مكة على المظالم التي مارسوها علينا في مكة. لكن الحقيقة أن الجندي الجيد لا يتمكن من القتال جيدا إلا إذا كان الجانب الأيمن والأيسر له قويين، ويكونان هما أيضا مقاتلين جيدين، لكي يحميا ظهره من الهجوم إذا اقتحم صفوف الجيش العدو لشن الهجوم. لذا هناك عادة أن الجندي الشجاع يقف في الوسط حتى يتوفر له الحرس له من اليمين واليسار، ولكي يكون ظهره محفوظا أثناء تقدمه إلى صفوف العدو. يقول حضرة عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه: نظرت يمنة ويسرة بهذه الفكرة، فإذا بصبيين أنصاريين يبلغان 15، فتيقنت أنني لن أستطيع اليوم شفاء نفسي أثناء القتال، لأن معي صبيين هما من ناحية من سكان المدينة الذين لا خبرة لهم بالقتال، ومن ناحية أخرى لا يتجاوز عمرهما 15، فماذا عسى أن يحمياني؟ فسيبقى حماس قلبي دفينا فيه ولن أتمكن من شفاء غليلي. وبينما أنا في ذلك حتى غمزني الذي على يميني، فانصرفت إليه لأسمع منه ما يريد قوله لي، فقال: عم أرني أبا جهل الذي أذى رسول الله صلى الله عليه وسلم أذى شديدا، فإني أريد أن أقتله. كنت على وشك في الرد عليه حتى غمزني الصبي الذي على يساري، فقال: يا عم، من هو أبو جهل الذي كان يؤذي الرسول صلى الله عليه وسلم أذى شديدا، فإني أحب قتله اليوم. يقول عبد الرحمن بن عوف: لم أتصور أني قادر على الوصول إلى أبي جهل وقتله،
إذ كان يقف وسط حلقة من جنوده الخبراء بفنون الحرب، فأشرت لهما بيدي، وكان كل واحد من الصبيين يتمنى أن ينال هذه النعمة، أن يتمكن من قتل أبي جهل. يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه بأن عبد الرحمن بن عوف كان قلقا في نفسه، ولكنه لم يعرف أن الإيمان كان قد خلق العاطفة نفسها في قلبيهما. يقول عبد الرحمن بن عوف بأن سؤالهما تركني في حيرة من أمري، واستغربت من قوة إيمانهما، فرفعت الإصبع لأقول لهما أن بغيتهما مستحيلة التحقق، لأن أبا جهل كان في قلب الجيش راكبا فرسا ومدججا بالسلاح من قمة الرأس إلى أخمص القدمين، ويحرسه بطلان بسيوف مسلولة. كان من بين الحرسين عكرمة وقائد آخر. يقول عبد الرحمن بن عوف بأن عكرمة لم يكن شخصا عاديا، بل كان من أشجع الجنود في العالم، وكلاهما يحرس أبا جهل بسيوف مسلولة. فأشرت لهما إلى أبي جهل، وكنت أقصد من ذلك أن يعلما كم هي بغيتهما مستحيلة المنال، ولكن لم تكد يدي تهبط بعد الإشارة حتى انقض الصبيان نحو أبي جهل انقضاض الصقر على العصفور وأسقطاه جريحا قبل أن يشعر جيش الكفار بما حدث. قطعت يد أحد الصبيين ففصلها من جسده وتقدم إلى أبي جهل وأسقطه الصبيان صريعا. إذن هكذا تمت معركة بدر بدون قائد. يتابع سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه بأن القوم الذين كانوا يعدون أذلاء مهانين ولم يعتبر أحدهم قادرا على القتال أصلا، قد حدث تغير عظيم فيهم بعد الإيمان بمحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، لدرجة عندما مات أبو جهل مات بحسرة في قلبه أن صبيين من المدينة قتلاه، فقال بأني لا أبالي الموت، لأن الجنود يموتون في القتال على أي حال، ولكن تأسفي نابع عن حسرة أن صبيين من المدينة قتلاني. فالذين لم يعتبرهم العرب حتى جنودا عاديين عندما آمنوا بمحمد صلى الله عليه وسلم خلق الله تعالى الذي بيده القلوب والذي يقدر على أن يقوي الضعفاء القوة فيهم، وجعل لهم باسلين شجعانا لدرجة أن يوفق صبيين أن يقوما بما كان القائد المحنك والمغور يراه مستحيلا. ثم كان العرب غيورين جدا لدرجة كانوا يستعدون للتضحية بكل شيء باسم الغيرة والشرف. ثم انظروا كيف غير الله قلوبهم حتى تلاشت أفكار الغيرة الزائفة نهائيا. ثم يبين المصلح الموعود رضي الله عنه حديثا جاء فيه أن شابا أرادت الزواج من فتاة، فذهب إلى أبيها وقال أريد رؤيتها، ولكن الأب رفض ذلك. فذهب الشاب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أريد أن أتزوج فتاة، ولكن والدها لا يريد أن يرينيها. قال النبي صلى الله عليه وسلم هو مخطئ، بل عليه أن يسمح لك برؤيتها. فعاد الشاب إلى والد الفتاة وقال بأنك رفضت أن تريني ابنتك، فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم إن رؤية الفتاة قبل الزواج مسموحة. قال الأب قد تكون مسموحة، ولكن لن أريكها، فلك أن تتزوج غيرها. كانت الفتاة تسمع الحوار داخل البيت، وما إن سمعت هذا الكلام خرجت من البيت مكشوفة الوجه وقالت لأبيها ماذا تقول؟ ما دام رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بأن رؤية الفتاة قبيل الزواج مسموحة، فما السبب لرفضك ذلك؟ ثم قالت للفتى ها أنا واقفة أمامك فانظرني. قال الفتى لم أعد بحاجة إلى رؤيتك،
الآن لأني أريد فتاة تطيع الله ورسوله مثلك. فانظروا كيف جهز النبي صلى الله عليه وسلم قلوب العرب للتضحية بعزتهم الدنيوية لدرجة لم يهتموا بأي شيء سوى طاعة أوامر الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. لا توجد قوة في الدنيا تستطيع أن تغير القلوب، بل الله وحده يحدث التغيير فيها، فيصبح الجبناء باسلين بأمر من الله، ويتحول الشجعان إلى الجبناء بأمر منه، كما يتحول البخلاء إلى الأسخياء والأسخياء إلى البخلاء، ويتحول العلماء إلى الجهلاء والجهلاء إلى العلماء بأمره سبحانه وتعالى. عندما يقدر الله تعالى هلاك قوم يتحول علماؤهم إلى جهلاء، وشجعانهم إلى جبناء، وأسخياؤهم إلى بخلاء، وأقوياؤهم إلى ضعفاء. أما إذا قدر الله تنمية قوم يتحول ضعفاؤهم إلى أقوياء، وجهلاؤهم إلى علماء، وبخلاؤهم إلى أسخياء، وسفهاؤهم إلى عقلاء. ولقد رأينا في جماعتنا أمثلة كثيرة على هذه الظاهرة. يقول حضرته: ولقد رأينا في جماعتنا أيضا أن كل من ينضم إليها بإخلاص ينطلق لسانه، وإن كان من قبل أميا لا يعلم شيئا، فيهابه كبار المشايخ أيضا ويهربون من نقاشه. وعلى عكس ذلك رأينا أيضا أن بعض الناس ينضمون وهم يدعون علماء، ولكن بما أنهم لا ينضمون بإخلاص لذلك يبقون جهلاء عن العلم الحقيقي كما كانوا قبل دخولهم في الأحمدية، مما يكشف جليا أن علمنا ليس علما ذاتيا، إنما هو موهبة وعطاء من الله تعالى، وإن شجاعتنا أيضا ليست هي الشجاعة الذاتية، بل هي موهبة وعطاء من الله تعالى، وإن تضحياتنا ليست تضحيات ذاتية، بل هي نتيجة توفيق الله تعالى لنا. فإن لم تكن تلك الشجاعة من الله تعالى، وإن لم يكن ذلك العلم موهبة من الله تعالى، وإن لم يكن ذلك الاندفاع والإقدام عطاء من الله تعالى، لما كانت لها علاقة بالإخلاص أبدا، بل كانت تتعلق في هذه الحالة بالعادات والتقاليد وبذل الجهد والسعي للاكتساب، في حين أننا نرى أن هؤلاء المذكورين يكونون جهلاء بهذه الأمور من ناحية الدنيا، ولكنهم يتعلمون كل ذلك بسبب الإخلاص الذي يكنونه في قلوبهم. ثم ذكر حضرته مثالا على ذلك، وأذكر فيما يلي ملخصة. كان للمسيح الموعود عليه السلام خادم يدعى بيرا، وكان ساذجا جدا، وكان لا يعرف كثيرا ما هي الأحمدية، ولكنه كان يحب المسيح الموعود عليه السلام جدا. كان هذا قد أصيب بمرض، فجاء به أهله إلى المسيح الموعود عليه السلام للعلاج، فقام بعلاجه فشفي. ثم لما جاءوا بعد فترة ليأخذوه معهم، أجابهم: لن أذهب معكم، بل سأبقى الآن مع هذا الذي عالجني. وكان يقيم في غرفة عند باب المسيح الموعود عليه السلام، حيث كان عليه السلام يستخدمه في إيصال الرسائل للناس وجلبها منهم، وإيصال الطعام إلى الضيوف. كان بيرا لا يصلي مطلقا، ففكر الخليفة الأول رضي الله تعالى عنه أنه يظل جالسا أمام بيت المسيح الموعود عليه السلام ولا يحضر الصلاة، وقد يسبب هذا الآثار لبعض الناس، فنصحه كثيرا وربما أغراه بإعطاء جائزة له لكي يصلي. فذهب يوما للصلاة في المسجد، وبينما كان يصلي مع الجماعة جاءته خادمة من داخل بيت المسيح الموعود عليه السلام بطعام الضيوف، وجعلته تناديه عند الباب ليأخذه منها. فلما تأخر عليها قالت بصوت عال: خذ مني الطعام وإلا سوف أشكوك. وكان بيرا قد في قادة التشهد مع المصلين الآخرين في المسجد، فوصل صوتها إلى المسجد فأجابها بصوت عال: انتظري حتى أنهي الصلاة فإننا في قاعدة التشهد. فكان ساذجا لهذه الدرجة. ولكن سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه يحكي لنا قصة مثيرة قائلا: في تلك الأيام لم تكن في قاديان مكتب بريد، ولا محطة قطار، ولا مكتب إرسال برقيات، وكان بيرا يذهب إلى محطة القطار بمدينة بطالة لاستلام البرقيات.
وكل من كان ينزل بمحطة القطار ببطالة قاصدا قاديان كان المولوي محمد حسين البطالوي يقوم بإغوائه قائلا: لا تذهب إلى قاديان وإلا سوف تفسد إيمانك. وذات مرة لم يجد الشيخ البطالوي في المحطة أي مسافر ذاهب إلى قاديان طوال النهار، ووجد بيرا هذا الذي كان قد ذهب هناك لاستلام رسالة برقية أو لإرسالها، فتوجه إليه الشيخ وقال: يا بيرا، لقد أفسدت إيمانك، فإن الميرزا كافر ودجال والعياذ بالله، فلماذا تخرب عاقبتك باتباعه؟ فظل بيرا يستمع لكلام البطالوي دون أن يرد عليه بشيء، ولما انتهى من كلامه قال لبيرا: ما رأيك فيما قلت لك؟ قال: حضرة الشيخ، إني أمي وجاهل، ليس عندي علم ولا أستطيع فهم هذه المسائل، غير أنني أفهم شيئا واحدا، وهو أني آتي هنا لاستلام الرسائل وإرسال البرقيات منذ سنوات كثيرة، وأراك تأتي إلى هذه المحطة دوما لتمنع الناس من الذهاب إلى القاديان، ولعلك قد استهلكت عدة أزواج من الأحداث في هذه المحاولات، ومع ذلك لا أحد يستجيب لك. أما حضرة الميرزا فهو جالس في القاديان، ومع ذلك ينجذب إليه الناس انجذابا، فلا شك أن هناك سببا وراء ذلك. فانظروا إلى روعة جواب بيرا وصحته، لم يكن عنده دليل ولا علم، إلى أن الله تعالى علمه هذا الجواب، رغم أنه بلغ من السذاجة أنه كان يتكلم في الصلاة كما ذكرت. فأحيانا يعلم الله تعالى عباده المقربين مثل هذه الأمور المذهلة، ذلك أن الله تعالى عنده خزائن كل شيء، وما يفتقره الإنسان هو متوفر عند الله تعالى، فإذا كان عنده نقصان في العقل فهو متوفر عند الله تعالى، وإذا كان تعوزه الشجاعة فهي موجودة عند الله تعالى، وإذا كانت تنقصه العزة فهي متوفرة عند الله تعالى، وإذا كان يفتقر إلى المال فهو موجود عند الله تعالى. فإن من شيء إلا عنده خزائنه، وإنه يهب لعباده منها بشكل مدهش. ثم يقول المصلوح الموعود رضي الله عنه: ذات مرة جاء قاديان قسيس أمريكي شهير اسمه زويمر، وكان من أبرز القسيسين في العالم أجمع، وكان يحرر جريدة تبشيرية كبيرة هناك، وكان قد سمع عن قاديان، فلما جاء لزيارة الهند وفارغ من زيارة شتى مدنها وأماكنها، أتى قاديان بصحبة قسيس آخر اسمه غاردن، وكان المرحوم الدكتور خليفة رشيد الدين حيا عندها، فأراه جميع الأماكن الهامة في قاديان، ولم يكن في قاديان في تلك الأيام أي بلدية تهتم بنظافة القرية، فكانت القمامة مرمية هنا وهناك في الشوارع، والقسيس قسيس في كل حال، إذ لا يترك فرصة للطعن تنفلت من يده. فقال القسيس زويمر للخليفة رشيد الدين خلال الكلام ساخرا: لقد رأينا قاديان ورأينا نظافة قرية المسيح الجديد أيضا. فأجابه ضاحكا: جناب القسيس المحترم، لا تنسى أن الهند لم تخضع لحكم المسيح الجديد بعد، بل لا تزال خاضعة لحكم المسيح الأول. فتعرض القسيس لندم وخزي شديدين. ثم يقول المصلح الموعود رضي الله عنه: ثم بعث إلي هذا القسيس بأنه يريد مقابلتي، وكنت معتلا بعض الشيء، ومع ذلك دعوته للمقابلة، فقال لي: أريد أن أسألك بعض الأسئلة. فقلت: تفضل. قال: ما هو رأي الإسلام في عقيدة التناسخ؟ هل يقره أم يرفضه؟ وما إن وجه إلي السؤال حتى ألقى الله في روعي أنه يقصد أننا نؤمن بالمسيح الموعود هو بروز ومثيل للمسيح الناصري، فهل نعني أن روح المسيح الناصري قد حلت بالمسيح الموعود؟ وإذا كان هذا هو المراد من البروز فهذا هو التناسخ بعينه، والتناسخ يتنافى مع القرآن الكريم. فقلت متبسما: جناب القسيس، لقد فهمت الأمر خطأ، فإننا لا نقول بأن روح المسيح الناصري قد حلت في مؤسس الجماعة الإسلامية الأحمدية، وإنما نسميه مثيلا للمسيح الناصري من حيث أنه قد جاء متخلقا بمثل أخلاق المسيح ومصطبغا بمثل روحانيته. فلما أجبته بهذا الجواب قال: من أخبرك أنني كنت أريد توجيه هذا السؤال إليك؟ كان قد وجه السؤال بطريق غير مباشر، فقال: هذا ما كنت أقصد فعلا. ثم قلت: تفضل بسؤالك الثاني. قال: سؤالي الثاني هو: أين يجب أن يبعث النبي؟ أي أين يجب بعثته حتى يقوم بمهمته على ما يرام؟
وبمجرد أن تفوه بسؤاله هذا حتى ألقى الله في روع ثانية أنه يقصد إن قاديان قرية صغيرة، فكيف يمكن أن تكون مركزا للعالم كله؟ وكيف يمكن دعوة الدنيا كلها من هذه القرية الصغيرة النائية؟ إذ كان هدف بعثة مؤسس الأحمدية نشر دعوة الإسلام في العالم كله، فكان ينبغي أن يبعث في مكان يصل منه صوته إلى الأنحاء المعمورة كلها، لا أن يبعث في قاديان التي هي قرية صغيرة. فقلت له مبتسما: حضرة القسيس، النبي يمكن أن يبعث في أي قرية مثل الناصرة أو أكبر منها. لقد بعث المسيح الناصري عليه السلام في قرية اسمها الناصرة التي لم يكن بها وقتئذ أكثر من 10 عائلات أو 12 عائلة. فانتقع القسيس بجوابي مرة أخرى، حيث أجبته على السؤال الحقيقي الذي كان يخفيه وراء كلماته. ثم سألني سؤالا ثالثا لا أحفظه الآن. على كل حال، لقد وجه إلي 3 أسئلة، وقد أخبرني الله تعالى في كل مرة عن قصده الحقيقي من وراء السؤال الذي كان يوجهه بأسلوب ملتو، ووفقني الله لإجابته المفحمة. فثبت أن الله تعالى يتصرف بقلوب عباده بشكل غريب لينصرهم، وهذا التصرف إنما هو في قدرة الله تعالى وليس في قدرة البشر. فذات مرة قابلني شيخ مجادل في المسجد وقال: ائتني بدليل واحد على صدق مؤسس الجماعة الأحمدية. فقلت له: إن القرآن الكريم كله يدل على صدقه عليه السلام. قال: أي آية تدل على صدقه؟ فقلت: كل آية قرآنية، ولا شك أن كل آية قرآنية يمكن أن تشكل بطريق أو بآخر برهانا على صدق نبي، ولكن بعض الآيات القرآنية يصعب شرحها للآخرين حتى يعرفوا كيف أنها تشكل دليلا على صدق نبي. لنفترض أن هناك آية تتحدث عن القتال، فبرغم إمكانية الاستدلال بها على صدق نبي، إلا أن ذلك الدليل أسمى من أن يستوعبه عامة الناس، غير أنني كنت على يقين بأن الله تعالى سيتصرف على لسان هذا الشيخ بحيث لن يشير إلا إلى آية تدل حتما على صدق المسيح الموعود عليه السلام دلالة واضحة. على أي حال، قرأ ذلك الشيخ قوله تعالى: ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. فأيقنت أن الله تعالى هو الذي قد تصرف على لسانه فجعله يقرأ هذه الآية، لأنه كان قد سألني من قبل: ما دام المسلمون يصلون ويصومون ويحجون ويؤمنون بالله ورسوله، فأي حاجة بهم إلى نبي؟ فلما قرأ هذه الآية قلت له: عمن تتحدث هذه الآية، عن المسلمين أم غيرهم؟ قال: عن المسلمين. قلت: إذن فإنها تعلن أيضا أن بعض المسلمين أيضا يفسدون، حيث يقولون بأفواههم إنهم مؤمنون ولكنهم ليسوا بمؤمنين في الحقيقة. والقرآن يبين أنه لا يكفي المرء قوله بلسانه إنه مؤمن ما لم يؤكد إيمانه بعمله. فأخبرني الآن أنه إذا كان المسلمون يمكن أن يفسدوا، أفلا يبعث الله تعالى لإصلاحهم نبيا؟ لا شك أن الاقتناع والاطمئنان شيء يهبه الله تعالى، إلا أن قولي هذا أفحم الشيخ فلم يستطع الجواب. ثم يقول حضرته، وأتركه هنا أيضا جزءا من كلامه: كل شيء يأتي من الله تعالى ولا يقدر الإنسان على فعل شيء، لذلك يجب أن تتذكروا أنه لن يستجاب لكم ما لم تدعوا الله تعالى دعاء المضطر، أي بهذا اليقين التام الذي يقدر على تحقيق كل حاجة وضرورة هو الذات الإلهية فحسب. لا شك أن في ذلك من يعطون مما أعطاهم الله تعالى ولكن يقتصر عطاؤهم على الثوب مثلا، ولا شك أن في هذه الدنيا من يعطون من عطاء الله تعالى ولكن عطاؤهم يقتصر على توفير البيت، ولا شك أن في الدنيا من يفيدون الناس مما أعطاهم الله تعالى من علم ولكن علمهم لا يتجاوز عن معالجتهم للمرضى. وهناك أناس في الدنيا من يفيدون الآخرين بعلمهم فيتولون قضاياهم في المحاكم ويدافعون عنهم مجانا، ولكن لا نرى شخصا يقدر على القيام بكل هذه الأعمال، وليس أحدا يقدر على إحداث التغييرات في القلوب، وليس بيد أحد من إحداث
التغيير في العواطف، بل هو ذات الله تعالى المسيطر والمتصرف على كل شيء، فهو من يقدر على تغيير العواطف المكنونة في أعماق القلوب أيضا. فلا يقبل الدعاء ما لم يدعو به صاحبه كالمضطر، وما لم يرفعه يائسا من جميع النواحي ومؤمنا إيمانا كاملا بالله تعالى وقدراته. وإذا دعا بهذه الطريق فإن دعاءه سيصل إلى العرش ويستجاب حتما. كانت هذه بعض النماذج للأسلوب الخطابي لحضرته رضي الله عنه التي قدمتها من خلال مقتبسات من إحدى خطبه. ومن هذا المنطلق نفسه أوجهكم وأقول بأننا إذا أردنا أن تتغير أوضاع العالم وظروفه الراهنة فلا بد لنا من الخرور أمام الله تعالى مالك جميع القوى، وبالطريقة نفسها التي سمعناها في هذه الخطبة، وهي أن نوقن أن الله تعالى منبع لجميع القوى ومنه تكتسب كل قوة وقدرة، هو مقلب القلوب والمسيطر والمتصرف عليها، كما أنه يتحكم في جميع القوى البشرية أيضا. وفقنا الله تعالى للدعاء على هذا النحو، آمين. كنا نتوقع اليوم أننا سنصلي صلاة الجنازة على أحد العاملين المخلصين في قسم ضيافة في بريطانيا، وكان قد خدم في هذا القسم نفسه في ألمانيا أيضا مدة طويلة، وهو السيد عظيم الذي وافته المنية قبل يومين أو ثلاثة، إنا لله وإنا إليه راجعون. فكانت جنازته متوقعة اليوم، إلا أننا لم نستطع ذلك بسبب عدم الحصول على شهادة الوفاة. رفع الله تعالى درجاته، آمين. وسنصلي عليه صلاة الجنازة في مسجد الفضل خلال اليومين التاليين بعد إتمام الإجراءات القانونية اللازمة والحصول على جثمانه من المشفى. على أي حال، كان المرحوم عاملا مخلصا ووفيا جدا يهتم بالجميع ويخدمهم، بل كانت عاطفة الخدمة هي الصفة الغالبة فيه. رفع الله تعالى درجاته. لقد ترك خلفه 3 أبناء وبنتين، وكلهم بفضل الله تعالى مخلصون، كان الله تعالى معهم وجعلهم في حفظه وأمانه دوما، وألهم أهله الصبر والسلوان، وتكفل أولاده ومن عليهم بفضله بحيث لا يشعرون بفقدان الأب، آمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر.